السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي الطلبة والطالبات الصف الخامس الابتدائي لغات. إن شاء الله النهاردة هنبدأ نراجع مع بعض يونت 1 كله، ليسون 1 وليسون 2، ونحل مع بعض ونشوف، نحاول كده نشوف إجاباتنا صح ولا غلط. إن شاء الله هنقول الأسئلة ونوقف الفيديو، بعد كده نحاول نحل بنفسنا ونشوف، بعد كده نشغل الفيديو نشوف هل إحنا حلينا صح ولا غلط. يلا نبدأ ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. Choose the correct answer. The friction force increases on space surface. The friction force بتزيد على any surface. Rough, smooth, A and B. No correct answer. Number 2. The friction force decreases بتقل، ما نلخبطش ما بين كلمة increases و decreases. Decreases on space surface. Glass ولا wood ولا cement ولا sand. المرة دي مديني examples، مش مديني ايه اللي معليش لا rough ولا smooth. When a ball is kicked to roll. رميت كورة تلف along the ground. It moves a distance. بتحرك مسافة. Then it stops after a while. بعد فترة معينة. At a certain point. Due to بسبب ايه؟ Friction force قوة الاحتكاك. Pushing force دفع. Driving force القيادة. Magnetic force. Number 4. The force between two surfaces in contact that acts in direction space to the direction of movement. الفورس اللي ما بين التو اوبجكت اللي هما في حالة تلامس او احتكاك، تمام، بسميها بقول عليها ايه؟ الدايركشن بتاعها ايه؟ perpendicular same، يعني perpendicular طبعا عارفين يعني عمودي. same opposite. no correct answer. Number 5. Space causes the object to slow down and stop. الفورس اللي بتعمل slow down and stop. المagnetic force ولا الفريكشن، سوري المagnetic ولا الفريكشن ولا البوشنج فورس ولا driving ايه فورس. نحل مع بعض، او الاول نوقف الفيديو وبعد كده هنبدأ نحل، وبعد كده نرجع تاني نشغل الفيديو نشوف احنا حلينا صح ولا غلط. Number 1. The friction force increases on rough surface. بتزيد مع السطح الخشن. كل ما كان السطح خشن أكتر كل ما كان الفريكشن فورس أعلى. The friction force decreases بتقل on ايه؟ مديني examples هختار منهم يعتبر أنعم حاجة أو أكتر حاجة smooth اللي هو الإيه؟ الجلاس. Number 3. When a ball is kicked. لما برمي كورة بتمشي فترة طويلة، فترة شوية، وبعد كده بقول ايه؟ بترجع تقف تاني. فده سببه ايه؟ بسبب الفريكشن فورس مش البوشنج فورس. البوشنج هتخليها تمشي، الدرايفنج هتخليها تمشي، الماجنتيك ملوش علاقة. يبقى هنختار ايه؟ الفريكشن فورس. The force between two surfaces in contact that acts in direction. بتتحرك في او بتأثر في direction ايه؟ بقول هنا opposite. ليه؟ لان مش لا هي perpendicular ولا هي same direction. طيب number 5. causes the object to slow down and stop. بتسبب ايه؟ بتسبب بطء وايه؟ وتوقف، اللي بيخلي ايه؟ الحاجة تبدأ تبطأ شوية، تبطأ لحد ما ايه؟ ما تقف. اللي هي ايه؟ magnetic force ولا friction force ولا pushing force ولا driving force. يبقى هي الايه؟ الفريكشن فورس. نصحح لنفسنا ونشوف جبنا كام في الجزء ده. Number 6. Friction force helps in. الفريكشن فورس بتساعد على ايه؟ في الجسم اللي بيتحرك ده moving object. slowing down, stopping, slipping down يعني انزلاق. A and B. Number 7. The bike is moving forward. بتتحرك forward by a force on pushing the pedals. بقوة بتأثر بيها على البدل. due to the force of E. بسبب force of E. هو بيتحرك بسبب force of E. driving force ولا magnetic force ولا air resistance ولا wood resistance. Number 8. when pedaling stops. لما يكون ماشي بالعجلة ومرة واحدة ايه؟ يوقف البيدالينج يعني انا بحرك رجله على بيحرك رجله على البدال. when the pedaling stops the bike speed. سرعة البايك بيحصل لها ايه؟ increases بتزيد، decreases بتقل، ما نلخبطش ما بين increases و decreases. rises up يعني بتعلى برضو، doesn't ايه affect. force between the rubber surface and the bike wheel and the ground. تمام، ما بين الكفر بتاع العربية، العجل بتاع العجلة وايه؟ والأرض. بيحصل له ايه؟ الفورس ما بينهم ايه؟ increases
decreases, reduces, E doesn't affect. Friction force or friction is needed بنحتاجها لإيه to A control the car, stops the car, changing the direction of the car, all the previous. يعني كل ده ايه انا بحتاج فيه الفريكشن فورس. نبدأ نحل مع نفسنا وبعد كده نوقف الفيديو الاول ونحل مع نفسنا وبعد كده نشغل الفيديو ونشوف احنا صح ولا غلط ونحاول نحط لنفسنا درجات. Number 6 friction force helps in slowing down and stopping. يبقى اختار ايه D. Number 7 the bike is moving forward اللي بتتحرك لقدام by a force on pushing the pedals. الفورس دي بسميها ايه driving force. دي موجودة برضو في كتابة مدرسة. when pedaling stops لما بوقف الايه بتوقف الحركة the bike speed decreases. Number 9 the force between rubber surface and of the bike wheel and the ground increases لأن هما ايه يعتبر سطح خشن. The friction is needed to بحتاجه لإيه control the car, stops the car, change the direction of the car, إيه all the previous. طبعا كل ده أنا بحتاج فيه إيه الفريكشن فورس. نصحح نفسنا كده ونشوف إحنا جبنا كام. There is space relation. إيه نوع الريليشن دي between the speed of moving object and the friction. Direct, indirect, inverse, no correct answer. Number 12 by decreasing the speed of an object the friction force بيحصل لها ايه increases, decreases, rises, doesn't ايه affect. Number 13 when the friction force is larger than the moving force لما يكون friction force أكبر من moving force the body ايه doesn't move, moves with uniform speed, moves so fast, D ايه doesn't affect. 14 the friction force between two surfaces space on moving the stopping smaller, greater, equal, no correct answer. Number 15 the ball الكرة which moves on sandy floor أرض فيها رملة. بقول stops after a little time, stops after a long time, doesn't stop, stops immediately يعني بيتوقف حالا. تمام هنبدأ نوقف يلا ونحل. يلا نقول بسم الله الرحمن الرحيم. Number 11 there is a direct relation between moving object and a friction. يعني ايه direct relation يعني انا لما بيبدأ يزيد معايا السبيد بتزيد معايا الايه الفريكشن فورس لما بتقل بيقل معايا الايه الفريكشن فورس. دي مش معناته ان هو بيقلوا مع بعض معناته ان هو دي انفرس لا معناته ان هو انفرس دي معناته ان واحد بيزيد واحد بيقل لكن هي العلاقه ما بينهم دايركت لما ده بيزيد ده بيزيد لما ده بيقل ده بيقل عشان في ناس بتلخبط ما منها بيفتكروا انهم لما يزيدوا مع بعض ده بتبقى دايركت ولما بيقلوا مع بعض يبقى انفرس لا يبقوا عكس بعض. يعني مثلا لما انا اقول انا باكل مثلا مواد حافظه كتير كل ما اكل مواد حافظه كل ما الصحه بتاعتي بتقل وكل ما قل المواد الحافظه كل ما ايه ما الصحه عندي بتزيد. دي اسمها انفرس عكس بعض لما واحد بيزيد التاني بيقل لما واحد بيقل التاني بيزيد. تمام دي اسمها انفرس لكن العلاقه هنا اللي عندي اسمها ايه اسمها دايركت. دايركت يعني بيطلعوا مع بعض وبايه بيقلوا مع بعض يبقى التشايس عندي هنا ايه دايركت. by decreasing the speed of an object the friction force ايه بتقل برضو لما بقلل speed الفريكشن فورس ايه بتقل decreases يبقى دي decreases دي increases يبقى دي increases. نفس الكلام اللي بنطبقه على الفريكشن فورس بنطبقه فين في الاير ريزيستنس لما بزود برضو السبيد بيزيد معايا الاير ريزيستنس او الووتر ريزيستنس. تمام ولما بيقل برضو بيقل. نفس القصه برضو بتتكرر عندي في الايه في السيرفيس اريا لما بيزيد السيرفيس اريا بيزيد الفريكشن فورس لما بيزيد السيرفيس اريا بيزيد الايه الاير ريزيستنس لما بيزيد السيرفيس اريا بيزيد معايا الايه الووتر ريزيستنس. Number 13 when the friction force is larger than the moving force لما يكون الفريكشن فورس عاليه قوي كبيره قوي هل انا هقدر احرك الجسم لا ما بتحركش. البوشنج فورس عندي مش قادره ان هي تتغلب على الفريكشن فورس فبقول doesn't move. يبقى التشايس نمبر ايه. 14 friction force between two surfaces خلاص الفريكشن فورس ما بين جسمين اتنين
بيحصل له ايه on moving then stopping، بيزيد ايه مع الحركه. كل ما بزيد ايه بتزيد معايا الايه فريكشن فورس. نتخيل كده ان احنا بنجري، بس مش بنجري ايه بحاجه، بنجري ايه حافين. كل ما بنجري كل ما ايه بنحس بحراره في رجلينا. الحراره دي جايه من ايه؟ من الفريكشن. يبقى كل ما ايه رجلي بتسخن كل ما معناته ان في فريكشن ايه اكبر. تمام. يبقى وانا كل ما بتحرك كل ما يكون فريكشن ايه كبير. يبقى الانسر ايه نمبر بي greater. The ball which moves on sandy floor. لما بتتحرك عن sandy floor ايه اللي بيحصل؟ بتتحرك ايه لما برميها على رملة، بتبدأ ايه تتحرك شوية وبعد كده ايه ترجع تقف، تتحرك في فترة صغيرة. تمام. طيب يبقى انا عندي هنا choice number A stops after a little time. Number 16. The friction force between the car tire and the ground. الفريكشن ما بين الكار تاير والجراوند helps the car to ايه؟ الفريكشن ما بين العجل بتاع العربية وما بين الأرض بيساعد على ايه؟ Number A move. Number B stop. Number C slow. Number D all the previous. Number 17. There is space relation between the surface area of moving object and the friction. لسه حالا قايلينها. Indirect ولا direct ولا inverse ولا no correct answer. Number 18. Space arises when two solid surfaces touch each other. موجودة ما بين الايه arises يعني موجودة، غير rise. arises يعني exist. air resistance. Number A air resistance. Number B water resistance. Number C friction force. Number D no correct answer. 19. The effect of the friction force is in space in any موجودة في any direction to the movement. Same, opposite, perpendicular, no correct answer. 20. The air resistance has its effect on the space direction of object movement. Same, opposite, perpendicular, no correct answer. نوقف الفيديو ونحاول نحل مع نفسنا ونرجع تاني نشغله ونشوف إجاباتنا صح ولا غلط. يلا نبدأ نحل. Number 16 all the previous. ليه؟ بيساعد على moving ويساعد على stopping ويساعد على slowing down وبيساعد حتى على control of the car. يبقى كل ده هي بتساعد فيه friction force. أقدر إن أنا أتحكم في العربية. Number 17 there is space relation. العلاقة ما بين surface area وما بين friction force بتكون direct زيها برضو زي ما احنا قلنا ايه في من شوية ما بين speed والفريكشن فورس، ما بين surface area والفريكشن فورس كلهم بيبقوا دايركت، حتى الاير ريزيستنس والووتر ريزيستنس لانها تعتبر نوع من انواع الفريكشن فورس. Space arises between the two solids. اللي موجود ما بين التو solids friction force. Number 19 effect of friction. طبعا احنا قلناها ايه قبل كده اللي هي ال opposite direction. 20 the air resistance has a effect on a opposite direction. كلهم opposite direction. عندي الفريكشن فورس وكل انواعها. الفريكشن فورس ما بين two object between two object، الاير ريزيستنس، الووتر ريزيستنس، كلهم بقول opposite to the direction of movement، عكس اتجاه الحركة بتاعتي. 21 the space force slows down the object's motion. بإيه؟ بيعمل slows down للموشن بتاعت الأوبجكت. Number 1 Number E friction force. Number B air resistance. Number C water resistance. Number D all the previous. يبقى الشاطر اللي هيعرف يحلها. 22 air resistance decreases when the car moves so fast. مش يتحرك بسرعة. slowly. Number C A and B. Number D no correct answer. 23 the plane flying in the air is opposite by air resistance, water resistance, friction force. No correct answer. 24 brakes of the car is an application on. البريكس اللي هي الفرامل تعتبر application لإيه؟ تعتبر من التطبيقات بتاعت إيه؟ friction, motion, speed, magnetism. Number 25
friction force is necessary for مهم الإيه lighting match stick. Number B prevent slipping down. Number C control the car. Number D all the previous. نوقف ونحاول نحل بنفسنا. يلا نحل مع بعض. 21 force slows down mean ينفع الفريكشن وتنفع الاير ريزيستنس وتنفع الووتر ريزيستنس، يبقى all the previous. يعني هو لو بيتحرك في الهواء يبقى هنقول الاير ريزيستنس عباره عن ايه؟ عباره عن الفريكشن اللي بتعمل له slowing down او الفورس اللي بتعمل له ايه slowing down. وكذلك لو هو في الميه الووتر ريزيستنس، يبقى كل دول صح. Number 22 air resistance decreases when the car moves ايه slowly. تبدا تقل لما يبدا ايه يتحرك بالراحه. نتخيلها كده واحنا ماشيين بالعربيه ونطلع ايدينا بره، طول ما العربيه ماشيه بالراحه بس ما تعملوهاش. طول ما العربيه ماشيه بالراحه ايه الهواء ايه بيزقنا بالراحه، لكن لو العربيه ماشيه بسرعه بنلاقي الهواء ايه بيزق ايدينا ايه جامد. يبقى الانسر هنا عندي number B slowly. Number 23 the plane flying in the air opposite by ايه اللي بيضايقها او اللي بيعكسها في ايه في الحركه؟ air resistance, water resistance, friction force. no correct answer. هي ال air resistance لأن مفيش أي احتكاك ما بينها وما بين أي حاجة تانية غير ال air. 24 the brakes of car is an application of E أو on E من أنواع الابليكيشن أو من تعتبر تطبيق من تطبيقات ال E الفريكشن. 25 friction force is necessary for lighting matchstick صح. control the car صح. prevent slipping down صح. يبقى اختار ايه all the previous. 21 the space force slows down the object motion هنقول all the previous. number D. 22 air resistance decreases when the car moves slowly لما تبدأ تتحرك بالراحة air resistance بتقل. 23 the plane flying in the air is opposite to يعني بتعكسها ال air resistance لأنها في الهواء. 24 the brakes اللي هي الفرامل of the car is applications of أو application بتاع ما تعتبر application على تعتبر على الفريكشن force. 25 friction force is necessary for مهمة lighting matchstick يعني أولع بيه الكبريت ولا control the car ولا prevent the slipping down ولا all the previous. هي الإجابة all the previous. بستخدم الفريكشن force عشان أعمل كل ده. 26 when the area of the object surface exposed to the air decreased the air resistance of its movement لما السيرفيس اريا بتاعتي اللي متعرضه للهواء تمام بتقل الفريكشن الاير ريزيستنس بيحصل لها decreased increased rises up doesn't affect. Number 27 parachutist open his parachute to هو بيفتح الباراشوت ليه؟ increase the surface area ولا increase the air resistance ولا land slowly ولا all the previous. 28 the friction force between water and ship is called الفريكشن ما بين الووتر والشيب بسميها air resistance water resistance friction force. no correct answer. 29 bird has space shape to reduce air resistance rectangle square streamline circle. Number 30 fish has streamline shape to decrease air resistance increase water resistance decrease water resistance increase air resistance. نختار ما بينها ونشوف إجابتنا صح ولا غلط. يلا نوقف بقى ونبدأ نحل. Number 26 when the area of object surface exposed to the air يقصد بيها يقصد السيرفيس اريا بتاعتي كل ما قلت كل ما بيحصل في الاير ريزيستنس هنقول decreased. number E. 27 parachutist open his parachute بيفتح الباراشوت ليه؟ عشان يزود السيرفيس اريا ولا عشان يزود الاير ريزيستنس ولا عشان ينزل بالراحه landing slowly ولا all the previous. طبعا كل ده بيحصل في نفس الوقت لما بيبدا يفتح الباراشوت بتاعه يبقى all the previous. هي number D. 28 the friction force between water and ship الفريكشن ما بين الميه والسفينه بسميها water resistance. 29 bird has streamline
ستريم لاين يعني شكل مدبب عامل زي الدبوس. تمام. بيعمل ايه؟ بيقلل الاير ريزيستنس وبيقلل الووتر ريزيستنس. تمام. بيقلل بصفه عامه الفريكشن معايا بايه لما بيبدا يتحرك في ايه في الهواء او في ايه في الميه. Number 30. Fish has streamline shape to space. يعني في ناس وهي بتحل لو خدت بالها ان النمبر 30 اجابه لايه؟ لنمبر 29. الفيش بقى بعمل لها streamline shape ليه؟ عشان يقلل decreases air resistance ولا decreases the water resistance ولا increases water resistance ولا increases air resistance. الاختيار طبعا عندنا ايه؟ نمبر بي decreases ايه water resistance. 31. Machines must be cooled because the friction force between the parts of machines rises temperature ولا to protect them from damage عشان نحميهم من الايه من الدمج من الفساد من هي يبوظوا to avoid losing of a lot of money all the previous. 23. Rockets are designed to have a space shape that reduce air resistance. rectangle, square, streamline, circle. قلناها قبل كده. The marble moves on a wet cement. Distance, space that on the dry cement. الديستانس اللي بيمشيها قد ايه؟ more than, less than, equal. No correct answer. 34. Friction force depends on space of the object. friction force بتعتمد على ايه؟ shape, color, surface area, all the previous. 35. The presence of water on the road space the friction between car and road. لما يكون في مطرة نفتكر كده، لما يكون في مطرة بيقول لنا ايه؟ امشوا بالراحة. ليه؟ friction force increases, decreases, keeps, doesn't affect. 36. Friction force between your shoes and the ground prevent ايه؟ walking, running, slipping, writing. نبدأ نوقف الفيديو ونحل ونرجع نشوف حلنا صح ولا غلط. يلا نحل مع بعض. 31. Machines must be cooled يعني المفروض ان انا ابردها. ليه؟ because the friction force الفريكشن فورس ما بين البارتس اوف ماشينز الاجزاء الداخليه للماشين، ان اي آلة شغاله في اجزاء داخليه ليها بتحتك ببعض. فبقول الفريكشن فورس بتعمل ايه؟ رايزد يعني هنقول because the friction force between the parts of machines rises the temperature يعني بتزود التمبريتشر يعني increases the temperature. صح ولا غلط؟ هي صح فعلا. اي فريكشن بيعمل لي ايه؟ بيرفع لي درجه الحراره حتى لو ما بين ايدينا. بس برضو ما نتسرعش وناخد نمبر ايه غير لما نقرا كل التشويسز. to protect them from damage صح لان هي فعلا بتحميها من ايه؟ من ان هي تبوظ. to avoid losing a lot of money ان الحاجه الاجهزه دي لو باظت فعلا هتخليني انا اشتري غيرها، فبالتالي ايه؟ ان انا هفقد ايه؟ اموال كتير. يبقى all the previous كل ده بتسببه الايه؟ الفريكشن فورس. 32. rockets are designed to have يعني البروكت ده اللي هو الصاروخ مصمم بيكون شكله ايه؟ shape to reduce the air resistance عشان يقلل air resistance. الحاجه الوحيده اللي بتقلل air resistance اللي هي الايه؟ الستريم لاين شيب اللي هو الشكل بقى عامل زي شكل الدبوس مدبب كده او شكل ايه؟ القلم الرصاص. 33. The marble moves on wet cement. distance يعني الماربل اللي بتتحرك على wet cement بتمشي مسافه اكبر ولا اقل من الدراي سمنت؟ ناخدها بالراحه. لما تكون حاجه مبلوله تمام بيبقى الفريكشن فورس بتاعتها ايه؟ اقل، كانها ايه؟ سطح انعم من ايه؟ من السطح اللي كان موجود بتاعي، فبالتالي ايه؟ الفريكشن فورس معايا بتقل. فلو انا بحرك حاجه على ارض مبلوله تمام او حتى لو سيراميك او ازاز او اي حاجه بتبقى مبلوله بتبقى حركتها اسهل واطول، مسافه اطول من الايه؟ من الموجوده من هي لو مش عليها ميه. تمام. فبالتالي ايه؟ ما دام انا بقلل الفريكشن معناته ان الحركه هتفضل ايه؟ اطول او مسافه ايه؟ اكبر. يبقى في الحاله دي هقول ايه؟ هقول more than. الديستانس بتبقى more than والفريكشن بتبقى less than. الفريكشن عكس الايه؟ عكس المسافه. يعني بمعنى ان انا دلوقتي لو بحرك جسم لو الفريكشن فورس كبيره يبقى المسافه اللي هيتحركها قليله. لو هو بيتحرك الفريكشن
قليلة بيتحرك لمسافة أطول، بياخد فترة أطول عقبال ما إيه ما يقف. فالإجابة هنا عندي إيه more than. 34 friction force depends on تعتمد على إيه shape ولا color ولا surface area ولا all the previous. في ناس كتير جدا بتلخبط بتكتب shape أو هي كانت true or false موجودة عندنا في الكتاب يعملوها إيه true. لا، الشيب ده ممكن يكون شكل مربع، شكل مثلث، شكل، يبقى ماليش دعوه بالايه بالشيب، هو شكله ايه. انا اللي يهمني ان يكون ايه، يكون السيرفيس اريا بتاعته صغيره. يبقى الفريكشن فورس depends on ايه surface area، لا شيب ولا color ولا all the previous. هي الانسر نمبر سي. 35 the presence of water on the road space the friction between ايه the car and road. طيب وجود الايه الميه على الطريق لسه قايلينها قبلها بتقلل ولا بتزود الايه الفريكشن فورس؟ لا، هي المفروض ان هي بتقلل، وبالتالي ايه ممكن تسبب لا قدر الله حوادث، يبقى decreases the friction force between road and a car او car and road. 36 the friction force between your shoes and ground prevents ايه. لو الفريكشن فورس زادت هتعمل ايه؟ walking running slipping writing. prevent يعني يمنع، بيمنع ايه بيمنع السليبنج داون. كل ما كانت كبيره كل ما ايه كل ما انا اقدر اتحرك بسرعه او اجري على الايه على الارض ايه بسهوله. وبكده نكون خلصنا ريفيجن يونت 1، وان شاء الله نتقابل مع بعض في يونت 2 باذن الله في ليسون 1 و 2، وبالتوفيق يا رب في الامتحان.